بسم الله الرحمن الرحيم. الله الوكيل، الله الرازق، الله الحسيب، الله البديع. يا الله يا رزاق، يا الله يا بصير، يا الله يا مذل، يا الله يا فتاح. قل إن ربي يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له، وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه وهو خير الرازقين. سبحان الملك القدوس، سبحان الله رب العرش العظيم، سبحان الله العظيم وبحمده، سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. يا وهاب هب لي من نعمة الدنيا والآخرة إنك أنت الوهاب. يا حي يا قيوم، يا حي لا يموت، يا حي لا إله إلا أنت، يا ذا الجلال والإكرام، يا أرحم الراحمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الغافرين. رب اغفر وارحم وأنت خير العفوين. اللهم اغفر لي ذنبي كله دقه وجله وأوله وآخره وعلانيته وسره. اللهم اغفر لي ما قدمت وما أخرت وما أسررت وما أعلنت وما أنت أعلم به مني. أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت. اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. الله الوكيل، الله الرازق، الله الحسيب، الله البديع. يا الله يا رزاق، يا الله يا بصير، يا الله يا مذل، يا الله يا فتاح. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. رب أنت الصادق المصدق ووعدك الحق والقول منك حق. فاغفر لي ما تعلم وما لا تعلم، يا جار المستجير، يا ولي المؤمنين، يا صاحب كل غريب. لا إله إلا الله سبحان العزيز الغني. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.
وإن يمسسك الله بدر فلا كاشف له إلا هو وإن يمسسك بخير فهو على كل شيء قدير لا إله إلا أنت أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم غفار الذنوب وستار العيوب وأتوب إليه ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز يا حي يا قيوم يا حي لا يموت يا حي لا إله إلا أنت الحمد لله رب العالمين أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفراتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم لا تدع لي ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحانه وتبارك الله رب العرش الكريم اللهم اغفر لي خطيئتي وجهلي وإسرافي في أمري وما أنت أعلم به مني رب اغفر لي وتب علي إنك أنت التواب الرحيم اللهم إني أعوذ بك من زلة الفريقين ومن ظلم الوليمين وشماتة الأعداء رب إني مغلوب فانتصر ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين سبحان الغني العظيم يا مسبب الأسباب سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان القائم الدائم سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت رب اغفر لي ذنوبي إنه لا يغفر الذنوب غيرك أستغفر الله ربي وارحمني اللهم ارزقنا ولا تحرمنا وأطعنا ولا تعصنا
اللهم اجعل أوسع رزقك علي من حبوس العصفور. اللهم بارك لي فيما رزقتني وقني شر ما قضيت. يا مسبب الأسباب، يا رحيم يا رحمن، يا ملك يا قدوس يا سلام، أستغفر الله ربي وأتوب إليه. يا ذا الجلال والإكرام، يا عزيز يا جبار يا متكبر، لا إله إلا الله محمد رسول الله. إن الله على كل شيء قدير. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم. لا إله إلا الله سبحان الفتاح العليم. أنت الله العزيز الحكيم. أنت الله الملك القدوس. أنت الله الحليم الكريم. أنت الله خالق الخير والشر. أنت الله خالق الجنة والنار. عالم الغيب والشهادة، عالم السر وأخفي. أنت الله الكبير المتعال. أنت الله خالق كل شيء وإليه يعود كل شيء. أنت الله ديان يوم الدين، لم تزل ولا تزال. أنت الله لا إله إلا أنت. أنت الله الأحد الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أنت الله لا إله إلا أنت الرحمن الرحيم. أنت الله لا إله إلا أنت الملك القدوس السلام. السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. لا إله إلا أنت الخالق البارئ المصور. له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم. لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله رب السماوات والأرض ورب العرش العظيم. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. لا إله إلا الله سبحان الوكيل الكفيل. يا وكيل يا كفيل. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما
ما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات، إنك على كل شيء قدير. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. أستغفر الله ربي وارحمني، أستغفر الله وأسأله التوبة، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. الحمد لله الذي عافاني مما ابتلاك به وفضلني على كثير ممن خلق تفضيلا. اللهم رحمتك أرجو فلا تكلني إلى نفسي طرفة عين، وأصلح لي شأني كله، لا إله إلا أنت. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. إنا لله وإنا إليه راجعون. اللهم آجرني في مصيبتي واخلفني خيرا منها. حسبي الله لا إله إلا هو، عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير، إنك على كل شيء قدير. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق، لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه، إنه لا يفلح الكافرون. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم.
الله الوكيل، الله الرازق، الله الحسيب، الله البديع. يا الله يا رزاق، يا الله يا بصير، يا الله يا مذل، يا الله يا فتاح. قل إن ربي يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له، وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه وهو خير الرازقين. سبحان الملك القدوس، سبحان الله رب العرش العظيم، سبحان الله العظيم وبحمده، سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. يا وهاب هب لي من نعمة الدنيا والآخرة إنك أنت الوهاب. يا حي يا قيوم، يا حي لا يموت، يا حي لا إله إلا أنت، يا ذا الجلال والإكرام، يا أرحم الراحمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الغافرين. رب اغفر وارحم وأنت خير العفوين. اللهم اغفر لي ذنبي كله دقه وجله وأوله وآخره وعلانيته وسره. اللهم اغفر لي ما قدمت وما أخرت وما أسررت وما أعلنت وما أنت أعلم به مني. أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت. اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. الله الوكيل، الله الرازق، الله الحسيب، الله البديع. يا الله يا رزاق، يا الله يا بصير، يا الله يا مذل، يا الله يا فتاح. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. رب أنت الصادق المصدق ووعدك الحق والقول منك حق. فاغفر لي ما تعلم وما لا تعلم، يا جار المستجير، يا ولي المؤمنين، يا صاحب كل غريب. لا إله إلا الله سبحان العزيز الغني. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.
وإن يمسسك الله بدر فلا كاشف له إلا هو وإن يمسسك بخير فهو على كل شيء قدير لا إله إلا أنت أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم غفار الذنوب وستار العيوب وأتوب إليه ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز يا حي يا قيوم يا حي لا يموت يا حي لا إله إلا أنت الحمد لله رب العالمين أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفراتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم لا تدع لي ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحانه وتبارك الله رب العرش الكريم اللهم اغفر لي خطيئتي وجهلي وإسرافي في أمري وما أنت أعلم به مني رب اغفر لي وتب علي إنك أنت التواب الرحيم اللهم إني أعوذ بك من زلة الفريقين ومن ظلم الوليمين وشماتة الأعداء رب إني مغلوب فانتصر ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين سبحان الغني العظيم يا مسبب الأسباب سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى سبحان القائم الدائم سبحان الحي القيوم سبحان الحي الذي لا يموت رب اغفر لي ذنوبي إنه لا يغفر الذنوب غيرك أستغفر الله ربي وارحمني اللهم ارزقنا ولا تحرمنا وأطعنا ولا تعصنا
اللهم اجعل أوسع رزقك علي من حبوس العصفور. اللهم بارك لي فيما رزقتني وقني شر ما قضيت. يا مسبب الأسباب، يا رحيم يا رحمن، يا ملك يا قدوس يا سلام، أستغفر الله ربي وأتوب إليه. يا ذا الجلال والإكرام، يا عزيز يا جبار يا متكبر، لا إله إلا الله محمد رسول الله. إن الله على كل شيء قدير. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم. لا إله إلا الله سبحان الفتاح العليم. أنت الله العزيز الحكيم. أنت الله الملك القدوس. أنت الله الحليم الكريم. أنت الله خالق الخير والشر. أنت الله خالق الجنة والنار. عالم الغيب والشهادة، عالم السر وأخفي. أنت الله الكبير المتعال. أنت الله خالق كل شيء وإليه يعود كل شيء. أنت الله ديان يوم الدين، لم تزل ولا تزال. أنت الله لا إله إلا أنت. أنت الله الأحد الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أنت الله لا إله إلا أنت الرحمن الرحيم. أنت الله لا إله إلا أنت الملك القدوس السلام. السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. لا إله إلا أنت الخالق البارئ المصور. له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم. لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله رب السماوات والأرض ورب العرش العظيم. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. لا إله إلا الله سبحان الوكيل الكفيل. يا وكيل يا كفيل. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما
ما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات، إنك على كل شيء قدير. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. أستغفر الله ربي وارحمني، أستغفر الله وأسأله التوبة، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. الحمد لله الذي عافاني مما ابتلاك به وفضلني على كثير ممن خلق تفضيلا. اللهم رحمتك أرجو فلا تكلني إلى نفسي طرفة عين، وأصلح لي شأني كله، لا إله إلا أنت. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. إنا لله وإنا إليه راجعون. اللهم آجرني في مصيبتي واخلفني خيرا منها. حسبي الله لا إله إلا هو، عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير، إنك على كل شيء قدير. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق، لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه، إنه لا يفلح الكافرون. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين.